نستمر في التنسيق الوثيق طبعا مع شركائنا من دول الخليج، مع الأطراف الدولية الفاعلة ممثلين في أعضاء الدائمين في مجلس الأمن، وهنستمر في اطلاع بدورنا في التحالف العربي الداعم للشرعية من الناحية السياسية، وأيضا في التحالف من حيث تأمين مصالح الأمن القومي العربي والأمن القومي الخليجي والأمن في اليمن من خلال حماية البحر الأحمر ومضيق باب المندب، من خلال مشاركتنا بقوات بحرية لتأمين هذه المنطقة الحيوية.